السلام عليكم ورحمة الله متابعيني الغاليين، أهلا وسهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وفي أحسن حال. النهاردة نعمل مع بعض بقى ايه؟ سينابون الجلاش زي ما انتوا شايفينه. هنعمله كده هتلاقوه جميل جدا وحاجة مختلفة عن الجلاش اللي احنا بنحبه، وهنعمله برضو بطعم القرفة وكل حاجة زي ما احنا واخدين على السينابون، ولكن هيبقى فيه قرمشة الجلاش. صلي على النبي بقى ونصلي على سيدنا محمد ونقول هنعمل ايه. اول حاجة معايا طبق فيه معلقتين من جوز الهند الناعمة ومعلقتين سكر، معلقة كل ده كبير، معلقتين كبار سكر ومعلقتين كبار جوز الهند ومعلقتين كبار كاكاو ومعلقة كبيرة من القرفة. تمام، انا بحط القرفة معلقة واحدة بس. هنقلب كل المكونات على بعضها كده بالطريقة دي كده لحد ما ندخل المكونات في بعضها، ونبدأ بقى نجهز الجلاش بتاعنا. اهم حاجة بقى الجلاش يكون طري، ما يكونش ناشف ومفرفت معاكي عشان تقدري تتحكمي فيه. تمام. يعني حتى هو كان انا جايباه من السوبر ماركت، كان يعتبر مجمد، ولكن برضو سبته فك كده بالراحة واشتغلت بيه. تمام. هبدأ بقى كده افرده واحافظ عليه جدا في ان هو ما ينشفش مني، وهبدأ بقى اشتغل، يعني نشتغل على طول او نغطيه. انا هشتغل على طول كده زي ما انتوا شايفين. ماشي، هحط بقى عليه السمنة اللي انا مسيحاها. همشي كده، انا خدت كده رقتين من الجلاش، 2 رقة. تمام. هحط عليهم بقى السمنة اللي انا مسيحاها كده، فكها على النار. طبعا الجو برد، لو السمنة جمدت منك بتحطيها في الميكروويف تفك تاني. تمام. بعد كده بقى هننزل برشة كده، معلقة من الخليط اللي احنا عملناه، ونبدأ بقى نعمل نلف الجلاش بالطريقة اللي احنا شايفينها دي، بالطريقة اللي انت عايزاها. المهم بتعمليه زي الرول كده. تمام. وتبدأي بقى تبرمي الرول بالشكل ده. لو حسيتي، كله هنعمله بالطريقة دي، حسيتي ان الرول هيبقى كبير قوي او يعني سميك كده، ممكن نخلي اللفة دي نقسمها 2. تمام. يعني نقسم لفة السينابون تبقى 2، و هترمي معاكي عدد كمان. تمام. نخلص برضو كده، دي هندهنها اهو، هنعملها هنرشرش عليها بنفس الطريقة معلقة كده او معلقتين من الخليط، ونلفها برضو بنفس الطريقة. وفي اكتر من طريقة لعمايل سينابون الجلاش. تمام. اهو هنبدأ نبرمها برضو. عايزة تعمليها ارفع من كده، تمام، يعني متاح اللي انتي تعمليه الشكل اللي يعجبك وترتاحي له تعمليه. يبقى احنا كل الجلاش هنعمله بالطريقة دي. نجيب رقتين نفردهم كده ونحط ندهنهم بالسمنة اللي انا مسيحاها، وبعدين برشرش عليهم شوية من الخليط اللي احنا عاملاه، اللي هو عبارة عن ايه؟ قرفة وجوز الهند وكاكاو وسكر. ونبدأ كده نبرم الرول كده ونخلصه بالطريقة دي. طبعا هوريكم بس واحدة وانا بقسمها اهو، برضو قسمتها 2 وهبدأ اشتغل الفها، وبرضو هتلاقوها حلوة اهو. ايه رأيكم بقى؟ طريقة سهلة وبسيطة، وهتعمليها كده وانت واقفة لولادك، والله العظيم ما هتبقى واخدة معاكي وقت خالص. بصوا بقى، طبعا انا انا لقيت بقى ايه اعملهم
عملت الصينية وعملت الباقي في الحلة دي، لان انا كنت جايبة لفتين من الجلاش. تمام. بصوا بقى بالشكل ده، وحاجة اصغر يعني عملت فيها. وهندخلهم الفرن بقى. طبعا بقى هنرش عليهم سمنة كده الاول. تمام. وندخلهم بقى حرارة يحمروا من تحت كده، نبدأ نفتح عليهم الشواية من فوق. تمام. هكون طبعا مجهزة الشربات، كوباية سكر على كوباية مية، ولما يغلوا انزل عليهم بنص ليمونة كده، واطفي واحط معلقة من معلقة صغيرة من الفانيليا. طبعا ده الشربات بقى طلعت كده زي ما انتوا شايفين. سينابون جميل جدا والله، هتعجبكم لو عملتوه. واستنوني في فيديو جديد. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.